رانا في عصر القوة راها في الدراهم. عندك الدراهم انت قوي جدا، ما عندكش الدراهم اما نسمعش بيك. من نيتك. نعطيك مثال، نساء مثلا، نساء هذه لو كانت عندك الدراهم تحاوقك ولا ما تحاوقكش؟ très bien تحاوقك. بصح لو كان جيت قليل زليت ألف ما عندكش تحاوقك، الرب ما تسمع بيك، ما تسمعش بيك، ما تشوفش فيك، ماشي ما تسمعش بيك، ما تشوفش فيك. لو كان غير زعما دير هاك، ما ديرش هاك، راه حاسه باللي الدراهم ماهمش كاين منه. نساك شغل وين ما كان دراهم تروح تشمهم الدراهم، المرأة تشم الدراهم. من نيتك تقول لي باللي هاك الراجل عيبه جيبه. خدم على شرك يا المدير. والله العظيم من نيتك.